يا بنتي وانا مش فاهمه انت زعلانه مني ليه اصلا؟ مش انا اديتك تحت فلوس واشتريت المولتو؟ واحنا طالعين بقى من على السلم عايزه كمان فلوس؟ يعني ايه يا حبيبتي؟ بطنك مليانه ومليانه اكل ومليانه حاجات وشربنا بيبسي وبتاع، هتقولي لي ايه؟ عطشانه ومش عارف عايزه ايه؟ عايزه عطشانه بيبسي. بيبسي ليه يا حبيبتي؟ عشان اسدليقي واحنا تسدليقك عشان انت ما بتشربيش ميه يا حبيبه قلبي. لازم تشربي ميه كتير جدا كمان قبل في السحور. انت عشان شربتي بيبسي بس وما رضيتيش تشربي ميه فحاسه انك عايزه تشربي بيبسي، لكن انت عارفه لو انت شربت ميه لو شربت ميه مش هتحسي ان انت عايزه تشربي بيبسي ده خالص. اسمعي مني بس ما تقوليش وبعدين مش في النازله فلوس وفي الطلعه فلوس يا قمر. ربنا قال خير الامور الوسط يا حبيبه قلبي، ماشي؟ وما تزعليش مني وهديكي اللي انت عايزاه بس بالعقل. يلا يا حبيبه قلبي، يلا عشان ابتدي بقى ايه البس الاسدال بتاعي واروح عشان اصلي صلاه ماشي التراويح. ماشي.